كلمة أحبك دي، كلمة أحبك دي كلمة كبيرة، مش أي حد بيقولها. وفي ناس بتقولها عمال على بطال، بس أنا لازم أقول أحب. كلنا محتاجين كل واحد يقول للتاني أنا أحب. تصوروا كده الزوج لو ما قالش للمدام بتاعته أنا بحبك، والعكس كمان، يعني مش الراجل بس هو اللي بيتكلم، المفروض كمان الستات هي إيه تتكلم. لو ما قالوش لبعض كلمات الحب، هو الحياة موجودة وأحيانا الكلام يعني ممكن يتعاقب على إيه؟ على الكلام، بس الكلمة في حد ذاتها لازم إيه؟ لازم تتقال. ليه لازم تتقال؟ لأنها بتنقلك نقلة تانية، العلاقة ما بين الأطراف وبين بعضها نقلة تانية. أنا بحبك، بحبك ليه؟ أكيد عملت معايا حاجات كتير. أنا بحبك يا رب لأنك أحببتني أولا، يعني مش بحبك لأن أنا كنت سبب بالحب وأنت حبتني بعد كده، لا، أنت اللي أحببتني أولا. أنا بحبك لأنك أنت حبتني وقمت بعملية فداء حقيقي ليا، لأني أنا كنت في الموت وأنت نقلتني نقلة مختلفة. أنا بحبك لأني بقيت في نقلة مختلفة من الموت للحياة. أنا بحبك، أنا بحبك يا رب لأنك كنت ممكن ما تحطش في مكان وأعرف أتكلم عنك زي أي حد تاني بره، لكن أنا بحبك، أنا بحبك وتفاعلت مع الحب بتاعك لأنك أنت كنت معايا من فترات بعيدة قوي. يمكن أنا ما حسيتش أني وأنا صغير أنت كنت بتعدني أن أنا أكون واقف وأتكلم قدام الناس، يمكن أكون ما حسيتش، لكن لو قعدت مع نفسك هتلاقي هو مين اللي نقلني النقلة دي؟ ربنا. ازاي بعد الحد خدني وداني مدارس الاحد وجابني الكنيسه، وكانت ست كبيره متعوده باستمرار انها هي تجيبني الكنيسه باستمرار، يعني والدي ووالدتي مش هم اللي جابوني الكنيسه، لكن واحده ست صاحبه البيت هي اللي كانت بتجيبني وتوديني تحضر معايا مدارس احد وتاخدني وتروح. ده اعداد من مين؟ من الله. أقول له أنا بحبك لأنك أنت عملت معايا حاجات كتير. لو فكرنا كلنا قد إيه ربنا وقف في فترات حياتك معاك، تعرف إن ربنا محافظ عليك لغاية إيه؟ لغاية دلوقتي. أصبح إن كلمة إن أنا أقول له بحبك دي قليلة، قليلة. ليه؟ لأنك لو بصيت على مدار العمر كله أنت كنت ممكن تقع في زنقات كتير، لكن إزاي هو أنقذك منها؟ وإزاي هو قومك منه؟ أنا بحبك يا رب، أنت مش سايبني، أنت خطيت بيا جبال كتير وحدود كتير كنت ممكن فعلا أنا أموت فيها أو أتشل فيها، لكن أنت عملت إيه؟ أنقذتني ورفعتني من جب الهلاك إلى ومن طين الحمقى، رفعتني لفوق وخليت لي حياة. أنا أقول لك إيه؟ بحبك، بحبك، بحبك بكل المقاييس. يمكن الكلمة تكون قليلة لكن هعلنها في تسبيحات، أقول له إيه؟ بحبك.